وي يا نورمالمون في 2020 كانت وقعت لي واحد الحادثه، وفي هذيك الحادثه جابوا لي طبيب نفسي ودار معايا حصص، ومن وراها تشخصت انني عندي مرض ثنائي القطب. ثنائي القطب بيبولير ثنائي القطب. اها دونك ملي تشخصت في ديك الوقيته عاد فهمت بزاف الحوايج علاش كانوا كيوقعوا لي وانا صغير. علاش كنت مثلا كنسد عليا في البيت وكنبقى نسول راسي شكون انا، علاش بزاف ديال لي كريز كانوا كيجيوني، كنبغي مثلا شي مرات كنبدا تفكر تضرب راسك، هادشي كان كيوقع بزاف. ولكن ملي تشخصت وليت بحال قلبتها البوفوار. دونك مثلا ملي كنحس براسي ما مزيانش ولا شنو هو، نقدر ندير فيديو ونقول فيه انا ما مزيانش، انا ما عنديش هاد المشكلات. واخا الحادثه شنو هي؟ قولها للناس. حنايا في هذا البرنامج كنقولوا كل شيء، وحنا وسيط بينكم وبين الناس عادل. نورمالمون كانت اساي ديال سويسيد فراسك. عائلتي اللي سمعوا هذه غيتشوكوا، دابا الا كانوا كيسمعوا غيتشوكوا، حيت ما فراس حتى شي واحد. عائلتك اللي سمعوا غيتصدموا من هذه الهضره اللي قلتي. هي محاوله انتحار. وي كانت ناتجة على المرض ديالك اللي هو ثنائي القطب. بغيت نذكر الناس اللي كيشوفونا، وهذا المرض هو مرض كاين وكاين عند بزاف ديال النجوم في العالم العربي وفي العالم. كاترين زيتا جونز، سيلينا غوميز، كيني ويست مؤخرا، مادونا، كريس براون، بزاف ديال النجوم هو في عنده الدواء. الحمد لله كاين الدواء. الحمد لله كاين الدواء. هو لي تروبل بسيكولوجيك او لا هزات نفسيه. باقي كتعاني منهم؟ باقي كنعاني منهم، ولكن ولات عندي واحد كيش كيتسمى بوفوار ديال نقدر نبقى نخلي الكريماس ديالي عادي، وكاع دوك لي سويتش وكاع داكشي اللي كيطرا كيبقى لداخل. يمكن هذه القوه اللي اكتسبتها من بعد، حيت قبل ما كنقدرش نتلاقى مع الناس ولا نتخالط مع ثلاثه اربعه الناس، كنبقى كنتخربق مني، كنبقى نشوف لهم في عينيهم. ديجا كي اللي كيكونوا بيبولير كيكونوا اذكياء بزاف، كيكونوا دي زيني. زعما هذا ماشي غرور، مي انا عارف حاسس بها. كيكونوا دي زيني. دونك ملي كنشوف شخص كنشوف الروح ديالو، كنشوف هو فاش غيفكر شنو غيقول لي من هنا لقدام، وداكشي كيضر. انا كنتمنى من الله، الله يشافيك والله يشافي جميع مرضى لي بيبولير، لان عائلتهم كيعانيوا معاهم، ومرض ماشي سهل. باش كتخرج منه اش كدير؟ كنت عايش معاه. نورمالمون اي حاجه في الدنيا الا قاومتيها كتزيد ضرك اكثر. ولكن الا مشيتي معاه فهاد الوقيته انا سويتشيت، ما بقيتش فرحان. فوالا نعيشها، ما نبقاش فرحان. الا فرحت تغيب الزربه نعيش ديك الفرحه اللي في ديك الوقيته. قبل كانت كتخربقني، ولكن دابا لا، كنعيش كل مومون بوحد، كنحس بها.